السلام عليكم شباب، رجعنا لكم فيديو جديد، يوم جديد اليوم. السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ وياكم شلون سكرتوا على بوبجي. رجعنا لكم فيديو جديد، تحدي جديد اليوم، ماينكرافت. المهم شباب، على ذيك ريتاج، اليوم ويا ريتاج. قلت لكم ذاك الجزء ويا رقية أول جزء. لا، أهم شي تتابعون هالقناة، وأهم شي اللايك والاشتراك والجرس. هاي حضرت مالت الدجاج، هنا راح ابني بيت. شباب، طبعا. هاي الحضرة مال الدجاج بيها creeper وموتني قبل لا أبدأ. شباب، يعني ما مسوينها كرابط. شباب، يعني هو ابد احنا ما مسوينها مهكرة، هيك بوحدنا جاي نجمع موارد. شد هيا تعال. وصلت قوة. كت. واخري هاي. لا. كلبي كتلك على name tag، واحد ممكن اسوي max. قعدي تو عليك، خليه يموتك، لا تضربي. هرب. خليه يكتلك، بس خليه هسه. تعال، هاي بعد. سوى. بطل منك، بطل. بعد سوا، بعد سوا، ما ردي. لا. كل ميت خذ كلب. تاج تاج، تعال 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 ريتاج، كلش احتاجك هسه. شو تريد؟ موارد وينها؟ بعد سوى الخايس، كلب ابن كلب ال creeper. بقى ثلاث دجاجات، تعال. جيت. تعالي نسيت، خلنا اعدل هاي المزرعة، سوف ما أردك. ال axe وينه؟ انا عندي ال axe. وينه؟ بس تعال. شو تريد؟ راح ادب ال seed. اوقفوا هنا، اوقفوا هنا، كذا سيدة، اوقف كذين بين ما عاد المزرعة. دمرنا ال creeper. هسه اخلي هنا 100 شمعة. كبرت كبرت. شباب، راح يسألني انت ليش ما جاي تصور؟ شباب، صح انا ما جاي اصور، الثلاثاء واربعاء ما اصور. يقول لكم ليش؟ عندي مدرسة ثلاثاء واربعاء العصر، الساعة 1 اروح اتغدى واروح، انا يعني شو لحق اصور لكم؟ اني اثنين واربعاء ادور مدرسة، ما صورت اثنين واربعاء، الباقي كله صور. اوقف، تعال. اعطيني obsidian هذا، وكلته. توكلتي؟ ايه. لا، ما وكلت، بعدني موقفة. روح. وقع. موتني. ليش ما عندك عظم؟ لا. ولو عندك قبل اعطيك. عوفين بعد. لا لا، لازمين، اقصد لازمين، ايش بيك؟ وكلته. هاي تعال ساعدي. شلون وصلت؟ صعدت انا بعد شوي. هاي let's go. شباب، استوني قطعت، ما ادري قطعت، انا قطعت. تدري شباب شو تقول ريتاج؟ فتحت، تدري شو تقول؟ هذول شباب على السحب، على السبح، على السبح، سبح، سبح، سبح. ما قلت سبح، آسف شباب، غلطت. حروح ارجع اطبلهن، ارجع اعطيهن seed، لان هذا ال creeper النحس ولا بقى دجاجة عايشة. عندك إيه عظم؟ ما عندي. راح عندي عظم. شو تسوون بيه؟ اريد. كان كلب يتربى يتعلم يتربى عليك بعظماية واحدة؟ اي. اريد، عندي بس عظماية. قول يتربى بثلاث عظمايات، بخمسة. عندي بس واحدة. بالكتن قال كري، ايش اسمه هذا؟ سكوتر ما ادري شو اسمه. حطيه كله لسه. هذا هوك العظم ما ادري شو اسمه. skeleton. skeleton ايه. كون جينا عندك تلاحظ. وانا من العظام منين جمعته؟ من skeleton. ادري بس skeleton. شباب نروح نحصد ال wheat، نجيب بعد seed عند المزرعة. وينها؟ هاي ندلها. بس اريد تاخذين شيء من الصندوق. ليش؟ شباب احط لكم القناة مال شوما كيوتي كرافت، وراح هذا الفيديو هسه ننزله لكم، وان شاء الله بالليل ننزل لكم. يعني نطبق لكم المونتاج، نطبقه بالمونتاج. لا ما مقطعك ما اطبقه بالمونتاج. مقطع مونتاج. شباب اللي يكتب لي انت ليش ما جاي تمونتج لاختك؟ انا شباب هسه هي الفيديو جاي تنزلني هيك ما جاي يصور، ترى هاي اول فيديو الها وياي. رجعي هذا كلك عند عظمة اكيد اخذتيها. لا هاي انا ما لقيتها. والثاني لقيتها من شباب بس ولا يكبر. ليش ال axe وينه؟ كان عندي بيدي axe. تعاي هاتشي. وأنا ما تضربتني أخلي الشباب يهدون عليك. أنا ما هديت والله. هيك أحسن لك يا قلتي. والكعبة يستاهلون شلاب يقتلونك. أنا هسه أعطيك إياه. تروح نام انت روحي. أنا هسه أجيك. راح أموت خلص نفسي. ترى مو شلاب يركضون وراك. شلاب موتين بشنو؟ ما يخلينا نحصد المزرعة. باي قام زين علي. والله. أخرته. شباب اثنين تاجين كتبوا لي اسمين. شباب راح اختار اسم مني واسم منكم. انا راح اسمي واحد ماركس. شباب طبعا اكتبوا لنا اساميكم بالتعليقات، انا نجي نحطها بغرفة المشتركين. لا هسه خلينا نكمل القرية. انت روحي نام انا هسه جايك. اقول ليش هسه ما اقدر اجي بس اكمل المزرعة. اقول ليش ما علي شيء. اقول ليش؟ كلاب ويمي شلون واحد يضربني؟ قطع رجعت رجعت لكم شباب. خلي اريد اساعد واحد شي يضربني. شباب اهم شي اشتركوا. شباب اريد واحد طالع حسن من ظهر ابوي يضربني والله براحتي اشتغل. شباب اشتركوا بقناة رقايق كرافت وساكون. اهم شي ال like والاشتراك وفعل زر الجرس. انا امشي شباب. اي واحد اي وحش يا طقك زومبي. ضربوا الزومبي وما يدري الزومبي احنا من امه. خليهم يجون ريتاج، خلي يجي skeleton. اقول ليش نجمع منه عظام ونربي الكلاب. ايوه نام انت يلا. اعطيني axe. هسه نام انا هسه اعطيك ال axe. ما هو جد قعدني. سووا هاي اكو شباب. اقطع. لا ما اقطع. قوموا قاعدين. ليش؟ هاي ال axe. هاي الدجاجة مالتي. وين ال axe؟ كلاب تولوهم كلاب عاشت ايديك. نام نام انت مالي شغل نام يلا تعال. كلاب وين؟ نمست صفي. دجاجتي هاي. انا صعدت كم الدجاج. ارجع من ورا هذه creeper لكشر. اروح ارجع اي دجاجة اشوفها احطها اخذها. قد واهية هاي الدجاجة والله. ها شو شباب بس صار عنده 4 دجاجة ماتت. على موتة كليب لا شباب. الكعبة تفجر لي creeper. والله؟ والله هنا. الكعبة؟ والله هاي مو جاي اشوفك. الكعبة تتبني. هو انا في اللي فجرتي. شو عليه ترجعينه. بس مو ترجعينه. مو انفجر. شو هسه انا هالقناة صار اسبوع اعدل بيها. خاطرين نراجع. دجاجي. شباب مات كلبي. علوش طلعت الدجاجة. قتلني زومبي. بس عو خرب دينار ريتاج، خرب دينار ريتاج. يلا شباب، اذا عجبكم الفيديو حطوا like، وما كلبي ما يخالف فيديو لكم. بقى هذا احسن تسمي ماكس، bye.